تدرون ليه؟ لأن نبغى الشباب ونبغى المسلمين يعيشون على لا إله إلا الله عشان يموتون عليها. إلى متى يا شباب؟ وشبابنا يموتون على غير لا إله إلا الله؟ إلى متى يجون الشباب في المغاسل؟ يجون والله العظيم. جابوه عندنا في مغسلة في جدة عمره 21 سنة اسمه ياسر. ياسر مات بسكتة قلبية. جابوه إلى مغسلة الأموات. دخل ولد عمه مع المغسل. اسمع إلى هذه القصة. دخل ولد عمه مع المغسل لكي يغسلوا ياسر. جردوا ياسر من ملابسه. بدأوا يغسلون ياسر. بدأوا يغسلون ياسر. لحظات بعد الغسيل وإذ بالله جل في علاه، لحظات بعد الغسيل يخرج ولد عم ياسر من الباب ويفتح الباب ويصيح يقول الصلاة الصلاة الصلاة. قالوا له ايش فيك؟ وقت نصايح ذا الحين. قال تبغون تعرفون ايش فيه؟ ادخلوا شوفوا. والله الذي لا اله الا هو. دخلوا يا شباب ورأوا ياسر. رأوا ياسر قلب الله جل في علاه بشرته من سرته إلى على رأسه إلى سواد شديد وصديد من أذنيه لا يتوقف. تظنون ياسر لوحده؟ والله كثير من شباب الإسلام يجينا أبيض أبيض يدخلون المغسلة يتسود وجهه ليه؟ لأنه ما يصلي، لأنه مات على الخمور وعلى الشهوات والمخدرات. والله الذي لا إله إلا هو سألوا عن حال ياسر قالوا ياسر مات ما يصلي. ياسر مات وما ينام إلا وسماعة الأغاني في أذنه. ياسر لوحده؟ لا. خذ هذه القصة لشاب عمره 17 سنة في الصف الثاني ثانوي. يجيبونه مغسلة الثنيان عندنا في حي الصفا في جدة. يجيبونه أبو 17 سنة في ثانية ثانوي. يجلسونه ويحطون على دكة الغسيل. يجردونه من ملابسه. يجردونه من ملابسه. يبدأ المغسل يبغى يغسله يحط المويه في فمه يدخل اصبعه عشان يحرك الماء. تدرون ايش لقى؟ لقى مغسل الاموات هذا الشاب صاحب 17 سنة الذي قبض ملك الاموات روحه واخذ هذه الامانة بسكتة قلبية. يجدون هذا الشاب مات وفي فمه حكرة وشمة حطها في فمه ما امهل ملك الموت ان يخرجها. الى متى؟ الى متى والشباب يموتون على غير لا اله الا الله؟ يلقونه في طريق الرياض الزلفي. يلقونه في طريق الرياض الزلفي مقلوب السيارة به يلفظ أنفاسه الأخيرة. يقولوا له الطيبين واقفين عند راسه قل لا إله إلا الله وهو يقول عطوني دخان. قل لا إله إلا الله. قال عطوني دخان. قل لا إله إلا الله. قال عطوني دخان ومات وأصابعه على